ديالنا ديال الرياضه. اذا من خلالكم غادي نرحبوا بالساده رؤساء المؤسسات التعليميه المحتضنين لهذه البطولات هذو، نرحبوا بجمعيات الاعضاء ديال المؤسسات اللي شاركوا في الحقيقه، شاركوا الاقليم وشاركوا الجهه وشاركوا الوطن، لانه شاركوا المنظومه التربويه ديالنا. كنرحبوا بالساده الاساتذه ديال التربيه البدنيه، ومن خلالهم نشكروا جميع المؤسسات وجميع الاطر الاداريه والتربويه والخدماتيه ديالكم ديال المؤسسات ديالكم. وانتم كتشوفوا لانه اذا كانت العزائم الكل ديالهم، لان غير كتكون عزائم الحمد لله. من خلال الجميع غادي نشكروا الشركاء ديالنا الفاعلين اللي هما جمعيات اباء واولياء التلاميذ اللي كيواكبونا في جميع العمليه التربويه، لان الرياضه راه تربيه واخلاق قبل ما تكون غير كره، هي راه تربيه واخلاق داخله في المنظومه ديالنا. نبدا نشكروا جميع الاخوان والمكتب ديالنا ديال الرياضه المدرسيه اللي واكبكم ودائما وهما حاضرين، لان هذوك جنود الخفاء ما كيبان لكمش، هما الاخوان اللي معنا في المكتب اللي دائما مواكبين العمليات ومتبعينكم ومتبعين التطور. وما فيها باس سي حميد نتدارك واحد الخطا، ماشي خطا، سقط سهوا، ما فيها باس باش نشكروا الاستاذ علي السموح اللي كان يحضر معنا، راه ما سمعني شيء البارح، اللي هو مدير ديال الثانويه التقنيه، لانه كان واكب الثانويه ديال الاعداديه مرشد من خلال التلميذات المتفوقات، لانه كان له دور كبير من خلال العلاقه ديالو مع السيد المدير ديال الاكاديميه. منين خرجتوا من هنا هو متبع العمليات ديال الايواء ديالهم فين وصلوا فين جاوا، وهذا هو الحمد لله اللي كيهمنا. هو هذه المحطه هذه اللي هي محطه تاريخيه ديالنا في الاقليم واللي معروفه عندنا الحمد لله. وهنيئا بالثانويتين بجوج اللي شرفوا النيابه والاقليم ديال الرشيديه وشرفوا الجهه. كان بودنا على السيد مدير الاكاديميه، الساده رؤساء المؤسسات مع الساده رؤساء جمعيات الاباء، كان بودنا على السيد المدير ديال الاكاديميه، لانه باش نتكونيكطاو مع ديك لاباري ديال الفيديو كونفيرونس هو تما في الاكاديميه وحنا هنا، كان غادي نلقي لكم كلمه مباشره من الاكاديميه، لا نرى من الارتباطات بالوزاره تعذر عليه باش سميتو. لكن نيابه عنه السيد رئيس القسم ديال الشؤون التربويه راه كنتصل بنا لهنايا، وكنت مازال ما جيتوش، راه اتصل مع السيد رئيس الجمعيه ديال الاباء ديال الاعداديه ديال مولاي رشيد، وراه بلغوا التهاني ديال الاكاديميه والدعم ديال الاكاديميه لجميع هذه المبادرات بحال هذه، وعلى اساس انه الحمد لله قال لكم لان شرفتوا الاكاديميه وشرفتوا التربيه ان شاء الله البدنيه على المستوى الوطني. اذا هنيئا لكم، هنيئا للجميع، رغم انه هانتوما كتشوفوا في الظروف فاش كتشتغلوا كيف ما قلت لكم، ملي كتكون العزائم راه كلشي غادي نوصلوا ليه. وكنتمنوا ان شاء الله انه ماشي غير تفوزوا على مستوى البطوله ديال التربيه البدنيه، وانما كما جا البارح واحد الكلمه حطيتها مع السيد رئيس ديال جمعيه ديال الاباء مولاي رشيد، هو انه الحمد لله غلب الرياضه غادي تكونوا نتوما متفوقين وحنا كنتظروا النتائج ديالكم. اذا اللي كيهمنا هو النتائج ديالكم على كل حال. كيف ما انتم متوفقين في التربيه البدنيه غادي تكونوا ان شاء الله متوفقين في المسار ديالكم الدراسي، وكنتمنوا لكم مسار دراسي متوفق ان شاء الله حتى نشوفوكم في المراتب الاولى وتشدوا ان شاء الله هذه، وتكونوا من البنات اللي غادي يغلبوا شويه الرجال في المناصب ديال المسؤوليه، ما تخليوش غير الرجال هما اللي كيشدوا المناصب ديال المسؤوليه. بالتوفيق لكم ان شاء الله. فشكرا مرة أخرى للأستاذ علي السموح على المجهودات التي قام بها، يعني لأنه من رجال الخفاء، وشكرا مرة أخرى. كنا واحده والحمد لله انتم بجوج مؤسسات اللي وراه الصدى ديالكم الحمد لله راه وصل على المستوى الوطني. اذا كان بعينكم اذا قبل نشكر السيد النائب والساده رؤساء هذه كانت الاولى من نوعها في تاريخ الرياضه المدرسيه، يعني هذه اول مره يعني كنستقبلوا في النيابه، ولكن بهذه الكيفيه هذه اول مره في تاريخ الرياضه المدرسيه بالنيابه كنستقبلوا بهذه الطريقه هذه. من جهه اخرى نشكر المكتب الفرع ديال النيابه على الاهتمام ديالو بهذا المجال الخصب اللي هو مجال اللي يمكن يبنيو فيه الدراري على التلاميذ والتلميذات على القدرات ديالهم والمؤهلات ديالهم، والحمد لله بالملموس بينا هذه المسائل هذه، حيث ان الاعداديتين باش غادي يعطي المسائل. بالنسبه للتلاميذ الحمد لله من ضمن هو كان عندنا تلميذات اللي هما من المتفوقات حتى في المجال الدراسي، وبحيث حتى ان المعدلات ديالهم اظن بعدا بالنسبه لاعداديات القدس عندهم المعدلات يعني كتبشر بالخير.
هذا هو قسم الامل الرياضي. وكاين واحد الطلب، واحد الملتمس، هو المزيد من الاهتمام بالمجال ديال التربيه البدنيه وتحفيز الاطر التقنيه لهذه المسائل هذه، لان راه قداش معنا كنوعدكم العام الجاي كاينه البطوله الوطنيه ان شاء الله باذن الله. من اليوم تنقولها لكم يعني انا تنقولها. بالنسبه للاعداديه د مولاي رشيد كنعرف انا واحد هاد الناس هادو اللي حاضرين هما كيخدموا داخل المدينه، كيخدموا برا المدينه، وقتهم تلقاش جالس في المقاهي، جالس يعني كيبغي يرفع بالمدينه ديالو بالاقليم. حاجه اخرى كنعرفوا بانه المؤسستين الوحيدات في الاكاديميه ديالنا كلها اللي داو البطوله هما اعداديه القدس وثانويه مولاي رشيد. شكرا للجميع على هذه المبادره القيمه الاولى من نوعها، ونتمنى المزيد ان شاء الله. الاساتذه مؤطري الفرق نتاع المؤسسات، بناتي التلميذات الرياضيات الناجبات، تحيه للجميع. كذلك بدوري باسم مؤسسه القدس نشكر السيد رئيس السيد نائب الاقليمي لوزاره التربيه الوطنيه على المجهودات اللي كيقوم بها في المجال التعليمي والشيء التعليمي في الاقليم بصفه عامه، وبالخصوص في القطاع الرياضي. كذلك الاخوه في المكتب تاع الفرع تاع الجامعه الملكيه تاع الرياضه المدرسيه، والسيد المفتش سي ابراهيم كذلك حتى هو يتردد كثيرا على المؤسسات من اجل التوجيه والتاطير. هذه المناسبه بطبيعه الحال لها بالغ الصدى في النفوس نتاعنا، ومن خلال هذا الجمع وهذا الى صح التعبير هذا الجملاج نتاع البنات غريب انه ما كانش الذكور، ولكن كاين البنات فرضوا الوجود نتاعهم. وبالنسبه للقدس وكنظن حتى ثانويه مولاي رشيد الاعداديه للسنه الثانيه على التوالي، وكنعرف بان الرياضه تقرب بين الشعوب. انا هذه واحد الدعوه سيد النائب لهذا الجوج تاع المؤسسات، تقريب ما بين الجانب بين المؤسستين في المجال الرياضي، سواء بالنسبه لهذه الفتيات او بالنسبه للذكور، وخصوصا ان الاساتذه المؤطرين هما عندهم علاقات كي قال الاستاذ مولاي حسن الحسني متميزه، بمعنى جل الاوقات نتاعهم في الملاعب في كومبيتيسيون في بزاف د الحوايج. نشوفوا نفكروا شي صيغه مع رؤساء جمعيات الاباء واولياء التلاميذ، لانه حتى حنا في الحفل اللي درنا قبل العطله في ما يسمى المتفوقين عندنا واحد البرنامج مع جمعيه اباء التلاميذ باش المؤسسات الابتدائيه يجاونا المديرين. في المكتب ديالنا المنسقين مع السيد المفتش، وهما اللي راه كيجلسوا ل 11 12 بالليل، انتم هادي هما ساهرين على البطايق ديالكم، على الترتيبات، على كل شيء. دائما هما متواجدين الحمد لله في هادو، والحمد لله هذا العمل ديالنا. السي عشا حتى هو على مسؤوليه على الانتفاع الاخوان. السي بوزكراولي انا سنور الله، تفضل سي بوزكراولي. كيكون باسم الجمعيه ديال الموظفين، كينوب على جميع الموظفين ديالنا هنايا ديال النيابه اللي كيشتغلوا في النيابه، واكيد كاين السي طاهر ديالنا. بناتنا العزيزات يعني البطلات، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. يعني كنت ما غاديش نهضر، ولكن نظرا لهذا الجو لا بد غنهضر. بالنسبه للنقط الايجابيه اللي كنشوفوا من خلال هذه النتائج، انا غنعطيكم كممارس، يعني الاستاذ كمدبر وحنا كممارسين في الميدان، والاخوان لعل كل واحد من زاويته كاين. اللي اساسي في النيابه ديالنا في المجال الرياضي هو ان النيابه تفوض لنا السيد النائب بلا مجامله فيما يخص تدبير الشأن الرياضي. يعني الفرع كان يوقع نقدر نقولوا على بيان بحكم الثقه وبحكم يعني هذا الشيء كيخلينا حنايا كنفكروا حاولنا باش الاستاذ يعني اللي كيخدم راه كنستشيروه في اي حركات في اي يعني لانه هو اللي باغي يعطينا هذا الانتاج هذا. يعني حنا غير كنهيئوا له الظروف المناسبه وفق داك الشيء اللي عطى الله في ذاك الفرع، في الماليه ديال الفرع، وفق داك ماشي غير الماليه اللي كاينه، ما هو معنوي حتى هو راه مهم.
وبالتالي راه الاساتذه الحمد لله راه حنا غاديين في واحد الاتجاه انه كيرسموا اهدافهم، وهذيك الاهداف هي اللي تحقق لنا حنا نتائج، وهذه الاهداف حنا كنحاولوا من خلال هذا الشيء الفرع نخدموه باش نوصلوا لما لا كما قال الاستاذ اننا كنراهنوا على المشاركات ديال العام المقبل ولا العامات كما كيقول الاستاذ وراه لي استراتيج هكا كيديروا. استاذ كان خدام ونهز من العام اللي فات وصلت كاع نهز بالغش غشوه وجا، ولكن فراسو شي حاجه ملي ناقشت معاه قال لك انا لا العام الجاي غندير البطوله، راه دايره بروغرام دو زون مسيو الشعري باش يدير البطوله الوطنيه على هذا هو اللي مطلوب في الحياه كامله. يعني خصنا نخدموا في بروجي اجي نحطوا مسائلنا. الا كنا كنخدموا في الرياضه المدرسيه حنا الحمد لله عندنا طاقه، عندنا حكام في الطراز الدولي عندنا وكما الاخوان كاملين، ولكن اللي كيبقى هو كيفاش نحركوا اللي معانا. الفرع الاقليمي راه نحرك، يعني كنحركوا معنا الحمد لله الجمعيات الرياضيات ديال المؤسسات، راه خصنا تاطير المديرين ويعرفوا كيفاش مديرين على جميع، يعني ماشي غير هاد المديرين ديال المؤسسات اللي ناشطه مثلا نقولوا لها اونتربرينور، باش يعني يعرفوا شنو مطلوب منهم في هذا العام ديال الرياضه.